الزول مرحبا الزول مرحبا بكم الزول ومرحبا يسون دير باخا ماندونيت تنمر في اللون في لايكات تنمر. مساء الخير عليكم، مساء الخير والعسلامة. على بالي كاين بزاف اللي يحلو دوكا، بصح انا هذا وقت وين نحل، خلاص ما عنديش choice. العسلامة سفيان، السلام عليكم، حفل موفق اختي مينا. مرحبا بك سفيان، مرحبا بك. نحي notification دايما ننساها. okay، مرحبا بكم، السلامة، مرحبا بالجميع الحضور. ਭੇਜਾਂਗੇ ਟੂਰਿਸਟ ਭੇਜ ਕੇ ਆਪਣਾ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਲਵਾਂਗੇ। لازم مرحبا بالحضور، بجميع الحضور. مينا ترحب في الجنة. الزول في اللون مينا، الزول مرحبا يسك سفيان. واش راك لاباس؟ ربي يحفظك اختي، الحمد لله. سفيان وين راك؟ في الجزائر ولا في l'étranger؟ كاش جديد؟ ما كاش، غير قديم غير قديم. انا غير تما غير ندورو برك. يا volant يا الدوار، لازم نسقمو. لاباس كاع، لاباس، وجديد ما كاش. هيا قاعدة هنا نشوف كاش ما كاش واحد يدخل، وقعد شوية معكم الساعة ونروح ان شاء الله. كاعكم لاباس؟ في الجزائر. هيا انا معك. okay، نستناو كاش واحد يدخل. العسلامة اللي جا، مرحبا بك. انت القناة تاعك مفعلة يا سفيان؟ ना अभी सबर तो कर। ट्यूशन 21,000, कोचिंग 8,000, 20,000 ही लगा। أنا معك، أنا معك. هاي مرحبا بكم. وينك مينا؟ أنا وحدي. ايه مع اللي راهم في السطح تاني راهم يسمعوا. انا قاعدة راني برا قدام la piscine، داك وين يلعبوا sport الدراري كاع، وين يديروا كاراتيه، gym، كل شيء. ولادي راهم يلعبوا وانا قاعدة نستنى فيهم داخل. لو كان ندخل داخل كاين موسيقى، صحتك التحويسة، راسي راسك والله. ما رانيش نحوس، ما رانيش بعيدة من الدار، قريبة 3 دقايق من الدار. هاي هاي هاي، راني مروك relaxée في télé في الطونوبيل. راني نستنى نشوف الناس رايحة وجاية. اللي راهم في السطح راهم يشوفوا. اللي قراب من عندي راهم يحوسوا. ويشوفوا من البعيد ماذا يحدث هنا. لا يوجد أحد. مليح عجل، كاين الناس اللي راهم فاتحين صافي، وانا على بالي بلي حلو، بصح انا غير حابه نحل هكذا نقعد وخلاص. اللي دخل دخل، اللي ما دخلش معليش، ماشي مشكله. الناس راحوا يجيبوا العصافير. كاين اخرجت حل محلول دوكا، حل الحرف تاعو، ما على باليش شكون واحد اخر بزاف، بس معليش. شكون تاني اللي حل؟ ندير لكم la publicité، عندي كاع اسماوات تاعهم. سابق إلا ما رضوان حل. شكون هذا اسمه؟ هاني نحيتهم يا خير، معليش. 4 مليح، 4 صوفيا، 4. هيا هيا مينا، هي أمينة. معليش هكذا دوكا خرجوا. ما عندكش الزهر، ما كاش زهر. يا قلت لك حلو، كاين اللي هم اللي محلولين، قنوات اللي راهم يدعموا راهم محلولين صافي، ما يدخلوش عندي على بالي. نقعد هكذا غير شوية ساعة وندخل. واش تقول؟ راح تغلقي سفيان؟ حتى انا درك نروح قريب صلاة المغرب عندنا. okay، شحال الساعة؟ صح صلاة المغرب 7:15. حاب موافقتي منا، معليش روح سفيان، راني قاعدة، راني قاعدة وحدي وحدي وحدي. بالك كاين اللي رايحين يدخلون بعد، معليش ماشي مشكلة، الله يقبل. اللهم آمين يا رب العالمين. لقيت معك، مع السلامة، مع السلامة. اللي قاعد معايا في السطح، مع السلامة. هادي تفرج البعيد البعيد. عالم فاتي تيفي، مرحبا بك، عسلامة فاتي، أهلين. واش راكي؟ لاباس عليك؟ جسوم hello everyone، hello. واش راكي يا عالم؟ مرحبا بك عالم فاتي تيفي، اهلين. سنين نعطي لك مفتاح. مرحبا بك، الزيارة مقبولة إن شاء الله. يعطيك الصحة على الزيارة. صحيت على الوريدات، يعطيك الصحة، شكرا. جاب لي ربي يعني شافية دخلت عندك. أنا نشوف في القناة تاعك عالم فاتي، فاتي تيفي، ما شاء الله. ندير لك مشاهدة واسمه التليفون هذا تاعي. اخر فيديو معزة هادي. بلاصة شابة. وين هادي؟ تازة. راني نشوف في الفيديو تاعك. المسخنة الحشيش قاعد تحرك. هاي راني نديرلك في المشاهدة في آخر فيديو تاعك. ها لا كي تشوفي خصني ندير full screen. voilà أو آخر فيديو تاعك راني نشوف فيه. تاع من الجنينة هادي. حيرة شابة. درت برك واسمو okay voilà. الزول في اللون، الزول في اللون أو تما الزول. مرحبا يسك توني، مرحبا بك. مع السلامة. عقلي قيمة. نقلي قيمة وحدي، قلي وحدي وحدي. hello توني بلوسون، ترحب بك بلوسون. واش راك مخلي ذاك كاش تصمت قد مورتنا ولاش؟ إلا وكميفنا كنا خير. okay لكن خير قيمة وحدة. والله سخانة ولا لكني ذكية لا يظلك وسط شوية. الحميرة يعني مليح شحال 20 21 شوية كانت. ال vacances قريبة يكفو، مازال سنة سمانات سنة. السمانات بالك 4 أيام باش هادو غنورا شاد l'école. لا مازال ما الطاروة يغالن طاروة ال quatre بغانا l'école. الساكن ولا صحاب ديك الفراخ كاش مدي يوتو ولا كزا ما دي فراخ يتوسد تساوي وموتو في دار تروح. أثن يفتح وين زعيم رشدي أنا نروح لكورة داويني فراخ ديك الساعة غير فراخ داك ديك الساعة حاسن وكذا هذا عاشن. معليش معليش يحمو الحالة ديالنا أو الدمون العباد والدمون العباد déjà باين باين ماشي أمباكي نشونا أوك العباد الله. الفرح نتاع الحسن خاص الحماسن تيطيش تني حروق النية تخدم سكاكيتا خلاني قموثن. هكا كاش البحر طوني تفض تفض كل البحر تجيني ما سوقاروني كي تلعب. Hello, hi. I'm alright. How are you? ولا عليك. I got your number from another driver. I was interested in the car. مرحبا لي زاد اللي راهم في السطح، مرحبا بكم. السلامة نون. صحيت. سلام كمال، مرحبا بك، مع السلامة. عقلي قيمات كما نقولوا بالقبيلية الشموشة، عقلي قيمة يطيش قيمة كبراش. قعدت برا راني درت ال live كيما موالفة، نهار الأربعاء ندير live وخلاص. راني قاعدة وحدي، كاين اللي يدخلوا ويخرجوا وهي رايحة. اسمو mais puisque زعيم رشدي راهو حل صافي، ما كاش presque، ما كاش اللي دخل. بصح راني قاعدة ما عندي وين نروح، نستنى دا ولادي راهم كل واحد واش راهو يدير، واحد football واحد في la piscine، وانا قاعدة برا. فاتي فاتوتا، مرحبا بك فاتي. شهاب غربي، الزول الزول، كمال رقازي إحلان، رقازي إحلان صافي ذا شاوية، ممكن نلقى رقاز العالي، رقازي إحلان. مرحبا بك شهاب. مرحبا بكم يا مالا. ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ من ਦੀ 200 وين ਏ أختي؟ ਤੇ ਸਾਲ ਦੀ آه. 2400। وين منين أنايا؟ من الجزائر. نرسل لك super chat، دقيقة نجربوه. OK فاتي، الله يبارك، خير الناس. وانت يا منين فاتي؟ الله يبارك خيار الناس. OK Free Fire live DZ كمال. هاي بانو هنا. صحيت كمال. كمال والله راك fort. صح صح. في 2000 كنت نفتح ال live، كنت عندي قناة راحت لي، نسيت اليوتيوب. OK راحت لك، تقدري ترجعيها ولا راحت بايميل تاعك تقدري ترجعيها. مرحبا بك. اما لو حبيتي تحلي اخرى نسيتو، نسيتيه ديري واسمو ما على باليش كيف تقولوا mise à jour، وقيلا update password، تبدلي له password هذا، تقولي له نسيت ال password ويبعثوا لك واحد اخر. l'essentiel حطي ايميل هذاك اللي حليتيه به. ربي يحفظك، شكرا على الترحيب. معرفة خير اختي، شكرا اختي. منين انت يا فاتي؟ كمال هاي هاي راهو هنا. حفل موفق إن شاء الله للجميع. شكرا كمال. شهيوات أم خليفة، مرحبا بك. السلام عليكم الجميع، متشرفين الحفل. مع السلامة، مرحبا بك شهيوات. واش راكي لاباس حبيبتي؟ لاباس لاباس، دوك راني لاباس والله. من البارح وانا قتلني راسي. هاي العشية هادي ça va، كل 4 سوايع لازم نشرب cachet، من بعد دوك ça va ان شاء الله برك ما يوليش. لاباس لاباس، دوك نقولوا الحمد لله. شهاب منورة منور منور الحفل. مرحبا بك. مرحبا بك خويا كمال من شهيوات ام خليفه. شهاب غربي، ام خليفه ترحب بك الجنه. شهيوات، تحياتي للجميع الحضور اسم اسم. مرحبا بكم. شهاب غربي، أنا أي جزائري ندخل عندها بلا مزية. مرحبا. جاب لي ربي ما درتلكش مشاهدة بزاف. لا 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 شهاب. زيد ندخل عندك إن شاء الله. إن شاء الله ندخل عندك لك شوية مشاهدات. مرحبا بكم كاع. ਹੁਣ ਆਓ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਕੋਈ। مليح هكا واحد يدخل كيشوف اني حفل يدخل عنده يدير الواجب وهي رايحة. يقدر يقعد يقعد، اللي ما قدرش يقدر يروح للشغل، الشغل تاعو هو الأول. انت شهاب ما ديرش لايفات؟ انا درت قناة للذكرى فقط، وتحية الشاوية. تحية الشاويين. مرحبا يسوان. القناة كنت بالشاوية نشوف يسوان. Collège, comme في عمرهم 16 ans, 17 ans. مرحبا بكم كاع. ايه كيما والله كيما انايا هكذاك اللي بديت، كنت ندير فيديوهات souvenir، راني وصلت هنا، بقيت روحي راني حابة نكمل. يروح ويولي ال screen هذا تاعي، ما علاباليش علاه. النت راهي غير الدور، راني نشوف هنا راهي غير الدور دور دور دور. اللي في السطح يهبطوا بالتعليق رحبوا بكم على الأقل. لا لا والله ما راهمش يرحبوا، يدخلوا يقعدوا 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 ومن بعد يخرجوا، لا تعليق لا like. هذيك هي. ولاش ولاش تخدم لا بصمة لا تعليق. معليش انا قاعدين نكمل الساعة ون démarrer الوقت يجي الدراري وخلاص نروح. How are you? How are you? I am fine. And you? هي اللي قاعدة في السطح. يا سلامة، مرحبا بك. الزول مرحبا يسم، الزول مرحبا يسم مثلا. الحمد لله كي راكم قاع لاباس. OK، مرحبا بكم. نحيت شوية الصوت puisque كنت نهضر في التليفون. هذا الفرق اسمي. صحيت اللي راهم قاعدين معايا يونسوا فيا. واش راك شهاب؟ لاباس عليك؟ مهم. OK، بقى واحد. OK، مرحبا بكم كاع. كيفاش الشط هذا يبان؟ ما كان حتى واحد، وهنا كاين قبل كاين حال كاين الناس. مرحبا بكم كاع. Thank you. You are here. Thank you. ايه، الوقت تاع الخرجة، الناس كاع يخرجوا برا ويتبحروا، c'est pour ça ما كاش لي يدخل. Les 2 millions هذوك قال لك يلزموا البلاد. شوفوا الناس رايحة وجاية، مدينة سعد الدين. اللي في السطح هبطوا، ما كاش اللي يحبط، راهم قاع لاهيين. Thank you. Hi, I am here. Thank you, you are here. Hello everyone. أنا هنا، مازلني هنا. أهلين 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 أهلين، مرحبا بكم. ਬੰਦਾ ਪਕੜਨ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ। Hello. السلامة، مرحبا بكم، أهلين وسهلين بكم. السلامة، مرحبا بكم. ਪਰ ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਮੰਨਦਾ ਕਾਫੀ ਕਰਦੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਦੂਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਇਆ। ਭੈਣ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਲੱਛਣ ਆ ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਮੇਰਾ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਲੱਛਣ ਆ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ। هيا شوفوا الدنيا، يا الدنيا يا الدنيا. No cables, did it? No, he had that one reel. He had his reel, did he? But he had He had to plug it, yeah. السلامة، مرحبا بكم كاع اللي قاعدين في السطح واللي قاعدين في ال jardin. يقيم بوفراق وين يقيم la terrasse، وين يقيم le balcon. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي من البداية حتى دوكا، فرحتوني. زيارة تاعكم مقبولة ومردودة، خيركم سابق. اللي قاعدين في السطاح، عاد جبت 10 like 10 likes and some visitors, not much today, but it's okay, it's fine, better than nothing. نحن ندخلوا القنوات أخرى يوم حلو. يعطيكم الصحة كاع. شكون اللي دخل كاع عندي؟ كل واحد اسمه. اسمه شكون الأول؟ كان سفيان بن زيد، كان أول واحد اللي دخل عندي، يعطيه الصحة. قعد شوية معايا سفيان، ودخلت معايا بلوسوم، هادي اسمها. دخل معايا شهاب غربي، مرحبا بيك شيوات، شكرا على الزيارة تاعك. شكون الأخرى تاني اللي دخلت عندي؟ نسيت اسمها. توني تاني دخل، شكرا على الزيارة تاعك. كمال ديزاد دخل عندي تاني، يعطيه الصحة الزيارة تاعو. ليسيا وليتيسيا، هلا وغلا منا. اهلين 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 وعسلامة، مرحبا بك ليتيسيا. ليسيا، OK، نقولها ليتيسيا. مرحبا بك، شكرا على الزيارة تاعك، يعطيك الصحة. واش راكي؟ لاباس عليك؟ وشكرا تاني على مفاتي TV اللي دخلت عندي تاني، مشكورة، أول مرة تدخل عندي. أعطيهم الصحة كاع. رشيد رشيد، السلام عليكم، مرحبا بك رشيد. ليتيسيا، انت قناة ولا What? ليتيسيا انت قناة؟ عزيزة أمازيغية، السلامة، مرحبا بك عزيزة. السلام عليكم حبيبتي، السلام، مرحبا بك ليتيسيا. حساب، OK. Ça va مينا؟ ça va ça va. شكون ليتيسيا؟ شكون هادي؟ عندك قناة ولا لا؟ احلى like، يعطيك الصحة عزيزة، شكرا. ورشيد رشيد، السلامة، مرحبا بك، مرحبا بكم، منورين كاع مشعشعين. شكرا لكم على الزيارة تاعكم، بالتوفيق والنجاح ان شاء الله حبيبتي، يعطيك الصحة عزيزة، توفيق للجميع ان شاء الله، كل واحد يوصل وين يتمنى ان شاء الله. كل يوم هذا اني واش يتمنى، normalement نتفاهموا، اما كلمات كيف كيف كيما انتم ياك. رشيد مرحبا بك، مرحبا رشيد، شكرا، يعطيك الصحة على الزيارة، مرحبا بك. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلتوا عندي، كي كتبتوا التعليقات، ما على بالي شكون اللي دخل شكون ما دخلش. شكرا لكم. تنميرة عزيزة، عزيزة تمازيغ، يعطيكم الصحة. هلا وغلا بالجميع. شكرا ليتيسيا، صحة ليتيسيا. ما عندكش قناة؟ شكرا اختي من عزيزة ليتيسيا. دخلي عندهم انت يا حساب، دخلي عندهم، دخلي عند عزيزة. لا ليتيسيا لا ما عندكش، دخلي عند عزيزة. رشيد راهو هنا. واسمه شهاب غربي تاني مش راهو هنا، دخلي عندهم. OK شكرا. امين. انا ما يجيش احتضار. يعطيكم الصحة، يعطيه الصحة، يعطيه الصحة احتضار. رشيد حساب، انت حساب كيف هادي؟ والله ما شفت كاع، والله صح حساب. معليش صافي، انت عطيت لك واسمو المفتاح، عندك شحال وانت بالمفتاح. معليش، مرحبا بكم كاع. حساب ولا قناة أم نهاد، السلام عليكم جميعا. مرحبا بك أم نهاد، سلامة، مرحبا بك، زيارة مقبولة. يعطيك الصحة على الزيارة تاعك، مرحبا بك. من قبل رشيد، من قبل رشيد رشيد. تحياتي لجميع الحضور. هاي قناة أم نهاب معكم، اللي ما عندهاش نهاب يدخلوا عندها. رشيد تدخل عند واسمها أم نهاد رشيد حساب باش ما يغلطوش واسمه صحاب القنوات هادو. تحية، مرحبا بكم كاع، مرحبا بكم. رشيد وعلاش قلعتي المفتاح؟ نسيت باش تدخل عندهم على عجا حساب زعما ما يعطوش المفتاح الحساب. هاو الحساب، هاو المفتاح عندك. شكون اسمه؟ ما هو اسمها؟ قلت كنت نقول لها تدخلي عندهم بصح ما عندهاش مفتاح. ليتيسيا. okay، او المفتاح عندك رشيد، تقدر تدخل عندهم كاع. كنت تسمعوا الصوماليين هادو راهم يهضروا بيناتهم. ترحب بك الجنة أختي، بالتوفيق حبيبتي. شكرا أم نهاد، شكرا، يعطيك الصحة. مرحبا بكم كاع. أنا والشقران. سلام عليكم مينا، لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ لاباس عليا. شكون معايا؟ ضيف جديد. أنا والشقران. مرحبا رشد، رشيد. أنا والشقران. مرحبا رشيد. رشيد تعرفوا بيناتكم. الشقران، أنا والشقران. خصنا نعطي لك مفتاح، دخلوا لبعضكم. أنا نشوف القناة تاعك مليحة هايلة. بك بك شقران من رشيد، يرحب بك. أنا والشقران مفتاح عندك، دخلوا لبعضكم. مرحبا بكم تاني. يعطيكم الصحة كاع اللايكات وال commentaires، تعليقات كاع، يعطيكم الصحة. مرحبا بكم. ترحب بك الجنة شقران من رشيد. أنا وشقران مينا راني دخلت. دخلت وين؟ بالبرنوس bleu ازرق. خلاص دخلت، لبست لك برنوس. اعطيها مفتاح شقران، اعطيت له مفتاح عنده، لبست له برنوس ازرق. هاوي الشاشة. مرحبا بكم. انا وشقران خويا رشيد راه عطاتني مفتاح، عطيت له مفتاح. ملتي بلاي ملتي بلاي سكرو. مرحبا بك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منور منورين جميعا. مرحبا بك كونكورد، منورين مينا. شكرا خويا رشيد، الله يكبر بك. أم نهاد أنا وشقران تحياتي. ملتي بلاي مؤمن يا حجة، مؤمن يا حجة، مرحبا بك يا الحاج. أمير نبضة قلبي روان، السلام عليكم. بث موفق إذن الله في استماع فوق ترك الهاتف معك أخير البث. شكرا أمير نبض قلبي. لا تحتاج إلى المفتاح ولا لا؟ كونكورور، كل مرة أقول لك اسمي والله ما عرفت، نسيته أنا والشقران. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليتيسيا الحمد لله، فكرني برك والله ننسى. النسيان هو مرضي وهمي الوحيد. like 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 البث وال share. شكرا. نسيت والله نسيت يا سيدي ربي، والله كلنا بننسى والله صح. surtout في اسمه هنا في يوتيوب بزاف اسماوات، كاين الناس اللي ما يحطوش اسماوات تاعهم في اسم تاع القناة تاعهم، des fois يقولوا اسم تاعهم بصح حنا نساوهم. ليتيسيا غير حساب. هيا رجع بعد حين. شكرا شكرا رشيد، من رشيد like من رشيد. شكرا رشيد خويا رشيد، الله يتقبل. يسلمك. مرحبا بالجميع خويا رشيد، الله يتقبل. ندى الصوت. هاجي. نتعشى رشيد، تعشى. OK صحة فطورك، صحة العشاء تاعك، صحة. الصحة والهنا. استزمرتك صحة خويا من شقران. فتحي واو بزغات الحمى الحال. والله مو فاهمين، انا نقلع، انا عرفت كذا مو فاهمين. هكذا يعطيكم الصحة كاع اللي دخلتوا عندي، merci beaucoup. صحيت اللي دخل دوك قناة أمي هذا عزيز الأمازيغية، تحياتي من أم نهاد. أم نهاد يعطيك الصحة على الزيارة تاعك. أنا وش قام بصحة بصحة خويا كريمة، مرحبا بك. السلام عليكم، مرحبا بك كريمة، واش راكي؟ عمك في عمك التيلير. حتلعب الشط من علاش مازال هنا اللعب هكا parc هذاك راح تلعب، رجعوا رجع parc قبل درنا 5 دقايق. جي هكذاك يما OK روح. مرحبا كريمة. نخليهم شوية يلعبوا برا. صحيت، هاي الناس كاع مازالهم راهو داروا pique-nique هنا برا. ما نجيوش نروح للدار بعد شوية، هما يلعبوا شوية هنا في ال parc هذا. منورين كامل بنورك يا اختي، منورين ومشعشعين. مرحبا بكم كاع. ما كاش الناس بزاف puisque vacances، الناس كاع راحوا، كل واحد وين راح. هكا هاو النساء داروا pique-nique في ال parc، قاعدين جماعة والله مليح، وانا قاعدة غير في الدار. كريمة كي تحلي لايفات ولا لا؟ هيا خرجوا كاع. والله والله. مع السلامة اللي جا. Protect. أنا والشقران عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بالتوفيق أختي مينا. شكرا. أنا والشقران شكرا. كل ما نقول نغلق يدخل كاش واحد. أنا خليت أولادي يروحوا يلعبوا شوية في ال parc، هادو مع الدراري النسبة كاع مازالهم برا. هيا نقعد نزيد نقعد شوية. شكرا شقران. حتى هنا أنا مغرب، هنا بدا يطيح الظلام. هادي يغلي ظلام. It's cold, too much cold. Come. هاي أنا والشقران. شوية شوية رجعتني. الله تشيسي والله والله والله. مرحبا بكم كاع. هاو ال parc من الجهة هذا. والناس راهم يديروا pique-nique. Waryaa Aadam, ma kula hadlaya? Let's go. I wanna go haweeneyda house. Kaalay bal hadda eeg Amiira cidna isdilaya Amiira Faaduma waxaan kuu sheegay Fiiri. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. شكون مازالوا معايا يدير لي التعليق. End screen right there. No. شكون اللي قاعد معايا أو يونس فيا؟ جنود الخفاء، أين أنتم يا جنود الخفاء؟ قربت الساعة الوداع، قريبك نتجا وتعطي الغالة الروحة ثورة. سلامة اللي دخل تاني ولا ما درش تعليق، دير البصمة وخلاص. خلي لي البصمة تاعك تلس نجي نزورك. يا درش كل حل دوكا. Hello Creative Bricks Lego، مرحبا بك. Hello, hello, hello friend, hello, greeting from Indonesia. Welcome, welcome all friend from Indonesia, Pakistan, Afghanistan, India, all of them, my friend. You welcome. Thank you for coming. Thank you. أنا والشقران. سلام مينا، السلام عليكم. Creative, thank you. Creative, thank you. Don't forget like, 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 and thank you for your visit. Thank you. الله كريم والله حفيظ. شكرا على الزيارة. Like, like, like. Thank you, thank you for coming. شكرا أنا والشقران على بقائك معك معي، شكرا. و thank you creative for coming from Indonesia. Like, like, creative, like. You forgot to like, please put one more like so I can close the live. I have to finish. I have to go home, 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 home sweet home. Thank you for coming. Creative Breaks, thank you. Don't forget like, please. I need to go home now. راني معاك راشد، وليت راشد ولا واسمو تاني ولا جاب لي ربي Creative من اندونيسيا خرج. عاود زادو دخلوا ربعة دوك. مرحبا بكم. ما تنسوش لايكات ما قبل ما نغلق. ولادي ما بانوش، نساوني، ما حبوش يروحوا للدار. Like, like. شكرا، انت حطيت like. Thanks my sister, bye. Thank you creative. You forgot to put like creative. حط like like like. نسيت نسيت ال like. خلوني نروح نغلق دوكا، لازم نروح. بداو يدخلوا الناس للدار. ها هي. رشيد الشقران، واحد فيكم رشيد هنا، شقران خرج، هاو يدخل ويخرج. منين منين وين؟ كيف منين وين؟ وشنو منين وين رشيد؟ مرحبا لي جا، مرحبا لي ولا. راني موجود اختي مينا، راك تدخل وتخرج. اختي مينا منين وين؟ زدت تعاودها منين وين؟ ما فهمتهاش. انتي منين ولا وين؟ ولا واللي فراه مفتوح غير هو راني حاطه الشحن يشحن. okay كل ما نقول نغلق، ولادي راهم يلعبوا في ال parc، يزيدوا يلعبوا شويه. الدار ندخلو هما يبروفيتيو شويه يلعبوا، مازال الناس برا. شحال الساعة عندي هنا؟ شكرا شكرا على ال flower. ثنميرت في ثنواريناكي وثنميرت في القلوبة كي زيزاون. يعطيك الصحة القلوبة flower. آه. I need to go. أنا عييت، حابة نروح للدار. اختي مينا، منين وين في الجزائر؟ انا من تيزي وزو رشيد، من ولاية تيزي وزو، قبائلية من ولاية تيزي وزو. راني كي نعرفها، حتى هي راها كي تعرفني. و يعني انا من الجزائر، بالضبط من ولاية تيزي وزو، قبيلية من ولاية تيزي وزو، تقبيلي. اي اي اي، ولادي ما حبوش يجيو. Let me do like بالتوفيق اختي مينا. انا والشقران. مع السلامة، تصبحون على خير، مع السلامة. شكرا على وريدة، يعطيك الصحة. أنا والشقران، يعطيك الصحة رشدي، رشيد ماشي رشدي، نخلط بنا بين رشدي ورشيد، رشيد رشيد. يعطيكم صحة اللي كي قعدتوا معايا هكذا، ولا عييتوا روحوا. انا تاني راني رايحة، غير ولادي اللي ما حبوش يعيو من اللعب، لازم نصوني لهم باش يجيو الوقت باش يدخلوا للدار. okay، يعطيكم صحة. راهو اسمه رشيد اللي مازالوا هنا. يعطيك الصحة رشيد، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا كاع عندي، اللي خلاو لي بصمات. كما راكم تشوفوا، يعطيه الصحة الكبال اللي دخل بال super chat تاعو بالهدية تاعو. ما شوفوا هادو كيف يخلعوا، هادو معروفين بلاصة، هادو سراقين. anyway okay، نخليكم على خير، شكرا لكم. صحيت رشيد، ما تقلقش روحك. واسمو انا وشكرا، يعطيك الصحة اللي كي قعدت معايا، ومرة أخرى إن شاء الله. صحيت قاعد تنمر في مرة في الأول سكابوني ديكش من سكابوني يخدم like. À la prochaine إن شاء الله. صحيت، bye، بسلامة، bye.